الرحمن الرحيم. انهض يا شعب، افطن يا بني ادم، لا تصيب روحك في وسط امبراطورية مملوك شغل خادم. ابكي على خراطه ما بقات خراطه، ملكوها القريد قيدهم شادي، خلطوا لها الاوراق وكل قرد يقول ارض جدادي. تهول يا بحر زعم يا حوت، لا تصيب روحك معلق في شبكة شغل عنكبوت. هاهم حبسوا عنك القوت، ينشف ماك وتبقى تتخبط ما تحيا ما تموت. العالم متجهل هكذا عقل يقول باقي في جهلو، القاري تاعنا ما هو فحل تبع طريق فرنسا وخلانا في الذل. سما اليهود كتبوا له الكتاب وزادوا له الشاري، جاي في شعبه وضيع النساء وزاد الذراري. دخلونا في قبر حيين ما تقنا صبر، وطلقوا فينا سوسة فمنا مسكرين وكروشنا من الجوع مفشوشه، ودوروا بينا الحناش وفرنسا دماغ الحلوشه. الميت تجيبه مذبوح والحي خلات قلبه مجروح، يسمع غير في كلام المحشوشه. كاين التاريخ كيسني بلادنا، جمعتي كل ابطال لحتيهم في كوشة مبني على صهد نار، وخليتي شعبنا بلا راعي معتار، بلا راعي محتار. ورعيتي جنان خيار الجنة، وديتي كل فاكهة جميع الدول على طريق ذاك البنا، ونشف مها وصبحت قيفار، وتخلطت عرب وانصار، وكل يوم تسمع صار ما صار. دخلوها اليهود من غار الغار، شغل الفار اذا جاع يولي يخبش. هولونا الحناش ولا تكش، وتنطحت لك باش كبش بكبش. الزوالي دخل في الهبال، الغاني قال هذا ونطاب جناني، ناكل غلتي وحدي هكذا عقلي وصاني. عمرو لبنك قاعدين للصك شغل الحمير، دهن السير يسير، نساو دينهم باقي روحهم في الدرهم. الزوالي ما بقى يشم، المكرم ما بقى مكرم، العالم قالوا له زم، رهجوه بالسم ودخل في الاحلام باقي يحلم. سماهم للطابله وقالوا له ورشم، انت جيتنا من الروم ولا اصلك من الشام، كلم مش نعطوك ولا طير عنك الحمام. يا عالم واللي قمري وطير، واتجه نحو الإسلام وسير، واصبر والصبر عند الإله حكمة وصبرك خير. يا شباب اقرأ الكتاب وما تسحبش فرنسا، نحيها من الحساب، شيعتها بالعدل والإحسان، وهي شغل الثعبان سادة كل البيبان. الحمد لله كاينين السجعان والساجع إذا زعم كيف البركان، تشعل نار ويحطم كل العديان. اذهب يا فرنسا واذهب يا شر، خرجوا لك المخاخ ولو تعود للنيف عندنا القدر. البحر إذا هاش تتقدر موجاته، قوة الإله تكثر الغاوية، محال يتحطم كي جه واش يجيه. يا بحر تهمك بالجنون وقالوا مرهب، هذا كلام الصياد كذهب له الصايدة تربح منه السب. يا بحر داروك شطوط شطوط ومعولين على حوتك ياكلوه كي البطوط، نصبولك في غير وقت حسدوا صبولك. يا بحر يا اخي سجيع عمرك لا دير المهم في البيع، اذا كثر هوالك يا اخي مولا نيف، الجيفه ما تحملها تطيشها بالسيف. وسيفك ماضي واجتمعت لك الذياب، ودارت لك حسبه في 100 حساب، جعلوك جمايع جمايع تكلموا امام العالم. اللي اداها هو القاضي وهو اللي يحكم وهو الشايع، وجمع الذياب تحت كرع وطايع. كشفت الذياب حتى بفرنسا راجقه ذاك الناب. الحمد لله جايين علماء ومخاخ وطبا وجايبين الكلاب. يا شجرة التوت لله كلميني انت من الاحباب، ساكنة فيك طيور وجعله فيك بيوت بيوت، عندهم سر الكون. جاه ربك كيف حال العاصمة، تبرى من الاجراح والله تولي كي بيروت، والله يفيد بحرها وحوت ياكل حوت. يا شجرة التوت طيورك هايمه كله كار، عرقك فيه سر مخبي عنده كل اخبار، يحبس حسها والله زايدة في الحصار، والله يجو ناس طهار باذن المولى تحبس هذا النار. نكلمك باذن الجبار وانت لي يا حبيب ما خليك محتار، نكلمك على كل طير كل حاط كل طير، طيوري من كل الوان، هذا كلام صحيح ما هو شي بهتان، ومحوسين كل البلدان وكل طير عنده ميزان. التشوشاي ما يحط في عيداني دايما رايح عني جاي، عاشق في القهوي حكمتيه التاي، متعقن مهور زين ما يحسن له ضو، باني قربها بالطين وديما عاين في الزيت، ويقول انا من الصالحين. الزرزور اذا جاني يقول صعاب عني العيش وكرهت من الدور، ما فهمت فيها لا نصر ولا منصور، انا نرقد ونخليها تمشي والدنيا زهور. الحجل اذا جاني محسن ويتحضن حضاني ما يحمل الذل، يقول لي يا شجرة التوت كسروا لي جناحي وراني باغي نهبل، ديما حازن تحت سحابه وخايف على السبع المسجون لا ياكلوه ذيابه، محوطين عليه هو وخيانه وبعض من الحباب باعوه وخانوا. الصفير اذا جاني ما يحط في عيداني، كافر ولا نصراني بعثته فرنسا يدي الاخبار. الزرزور اذا جاني يقول صعاب عني العيش وكرهت من الدور، ما فهمت فيها لا نصر ولا منصور. انا نرقد ونخليها تمشي والدنيا زهور. الجاج كي ضربوا العجاج جات شجرة التوت، قال لها يا شجرة التوت خليني راني في لمحان. الجاج كي ضربوا العجاج جات شجرة التوت، قال لها كوت كوت يا شجرة التوت. فرنسا قالت نديها والله نموت، نجيب السلم ونطلع ندير عندك زوج بيوت والله كش ما عندك اخبار. البلارج اذا جا شجرة التوت تقول له يا سيدنا البلارج وعلاش راك ديما هارج؟ يقول لها يا شجرة التوت خليني راني في لمحان، جبت الراية من قديم الزمان درتها قدامي رجعوها ورايا، ديما نمشي ونبرح ضحكوا على رجليا وانا محوس كل الخارج، نهار في العاصمة وسمانه في السعودية، عندي كل اخبار. نلقى الملك في الدار متكسل في السرايا وداير فيها تاي وقارو ويقول الجزائر حيه، لو كان تولي ليا ندي خيره وعيشوش وام هاني ونربي فيها غزاله عربية ونزوج بنتي ويولي الملك ليا. حين شافني طاحت غشا وتقيا، عيط الخدام هاتوا مرايات الهند والشوافه والزغد حدايا. انطق ليه قال له يا حضرة المليك هذا طير حر جابته عربية، الجزائر حيه ما هي ليك ما هي ليا، هذه صحوة إسلامية. اللهم ارزقنا بصحوة إسلامية، اللهم أنصر المسلمين في كل أرض مسقية، اللهم أكيد اليهود والنصرانية، اللهم أكيد كيدهم واجعل صحوفهم وراء ظهورهم، اللهم تقبل منا، اللهم اجعل نيتنا صادقة معك الجنة، اللهم لا تجعلنا من القانطين، اللهم الإسلام والمسلمين وفلسطين فرج كربهم وانصرهم على من أصابهم ومن عداهم، اللهم انصر وطننا واتمم علينا نعمتك ومعاشنا، اللهم صل على النبي بلغ حجتك ولا حجة إلا حجتك. بارك الله فيك. قل لي دوك انت شكون انت؟ سمي روحك. خلف الله بن سعدية. خلف الله حتى جنان كبير. خلف الله بن سعدية وخلاص. شكرا جزيلا.